عشان كده مخي متبلجل. انت راجل، انت فيك حاجة تقلق. وكده سبحان الله، انا قلبي من جوه حاسس ان انت راجل بتاع ربنا. سبحان الله سبحان الله. عشان كده انا لا عايز اذيك ولا عايز ابهدلك. ان احسنتم احسنتم لانفسكم، وان اسأتم فلها. مش قلت لك ان انا خايف منك؟ انت اصلا كمان جيت لي في ليلة سودة، وانا دراعي ده من ساعة ما فقعت عين الواد عبده وهو مخدل معايا وبينقح عليا. تمام زي دراع ابويا ما بينقح عليه. انا من ساعتها حاسس ان انا عايز انهشه باسناني نهش. يوم يعض الظالم على يديه. الظالم؟ انت قلتها يا سيدنا الظالم. انما انا والله ما انا ظالم. انت اصلك ما تعرفنيش، ما تعرفش كمان الواد عبده ده انا صبرت عليه قد ايه. وان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. ايوه، اصل ساعتها سيدنا برضو الواحد بيعمل حاجات كده غصب عنه من غير ما يدرى ومن غير ما يفكر فيها. بس انا والله والله انا ما بيفوتني فرض. انا اعرف ربنا سبحانه وتعالى زيك واكتر منك كمان. ده شيء واضح بأمارة بجيك دلوقتي. بقولك ايه، خلينا في اللي احنا فيه دلوقتي. انا لو سبتك تعيش هنا ناوي تعمل ايه؟ وتفتكر في ايدي ايه اعمل؟ طب انا ليه شرط؟ عايزك تخليك في حالك، لا تروح لحد ولا تخلي حد يدخل لك هنا خالص. والله لو التزمت بده يبقى يضر مدخلك شر، ما خيبت الظن فيك. انما لو جد في الامور امور، ساعتها ما تلومش غير نفسك. الحمد لله، ربي أوزعني أن أعمل صالحا ترضاه.